إيه. حتى ما عفى الله عما سلف، نعم. عصم الله. عفى الله عما سلف. هو الله عما سلف. انتم مواطنين مثلنا، انتم عراقي، حتى مو عراقي، انتم انسان. عبد الله. بس يصير لازم أستاذ. احنا لازم احنا تقدر واحترام جهال حتى كبار. احنا ابنائكم. انت أولادكم. بس اسمح لي كلام. انت لا تخافون ابدا. بس انت بس تقول هسه انتهي. لا تخافون ابدا. هو احنا ما بيا حقد، ما بيا غرض. انتم عراقي، احنا عراقي. انتم 80 سنة حاكموا عراق عرب، احنا مواطنين درجه ملوين. هسه احنا ماكو فرق، يعني احنا ما يشوفوا بعيني انتم عرب واحنا كردي، لا، انتم انسان احنا انسان. ليقر باقصر. وانت عبد الله انا عبد الله. بارك الله فيكم. وبيك. احنا ممنونين. احنا شنو اللي نريد؟ احنا نريد ماكو تفرقه بين هذا عربي هذا، اما اخذ ثار قديما اكو هيك سووا الحكومة، انتم هم تسوون بينا، هم الله ما يقبل عليكم. صح. احنا نريد جانب التسامح. يعني انت قصدك نشيل هذا الحقد بيناتنا. احنا نريد نشيل هذا الحقد لا يكون بيناتنا. هذا كردي، هذا وهذا عربي. كردي وهذا عربي. شوفنا نعيش بالثمانينات. رحم الله والديك، احنا نريد نعيش عراقيين اخوه، ماكو تفرقه، ماكو دعوه كيديه، ماكو كره. يجي اني اكره واحد اروح اجي عليك انت ضابط اقول والله هذا كذا، وانت تجي راسا بدون تحقيق بدون شيء وتاخذ هذا الفقير ويروح يعني له. حجي انتم من اعلام سامعين بين حشد الشعبي دي يجي يسوي نشوف بالتلفزيون، نشوف بالاعلام يقولون الحشد الشعبي يقول يتصرفوا كذا، يحرقون بيوت الناس. فاحنا قلنا والله عسى ان يكون البيشمركه يرحمونا ويعينونا. البارحة اني اكثر من ساعتين اريد بس اعبر، كنت قادر شو اسمه، اريد تا اجي تا اكون بامان. وين جيت؟ احنا عبرنا قاد أنا؟ القوة، فمن رجعنا احنا حاولنا ان نرجع يمكم تا نكون بامان بحمايتكم. يعني هسه يمكم حشد الشعبي زون لو لا والله احنا نريد البيشمركه يحامونا وينصفونا. شنو الفرق بين بيشمركه وحشد الشعبي؟ ما احنا حاليا تصرفهم كل زين ويانا البيشمركه. هسه احنا سنة هم سنة. لا قبل هذا جانب. هذا وزور خلق انا خليه يحكي، خليه يحكي. سنة بسنة، احنا انتم سنة احنا سنة، بس هذولك ما يجون ما يرحمون صراحة، اقول ماكو رحم. لا والله هذولاك بالاعلام هيك يسوي، اذا بالحقيقة يجي شو يسوي؟ تمام لولا؟ صح. مو يقول يعني سمعنا من الناس يعني القرى هذول يعني جماعة الدولة جايين مثلا بغصب ياخذوك. إيه ياخذوك بغصب. ماكو غصب. بس على في سبيل انت لازم تقاوم يعني مثلا. لا، لا، ماكو. جهالك أو ماكو، لا، ماكو. ياخذون من عندك فدية شيء. ابد. والله ماشي. ما احنا ما بالنسبة هاي الحكي ما اجى علينا يعني. ما جو علينا. إيه. ما جو. احنا ناس ما جو منعزلين قالوا يعني. لنا هذا الحكي. إيه. يعني انتم هسه هذا قريتكم شو اسمه؟ هذه هذا مجمع مجمع الشهيد، هذا مجمع مجمع الشهيد. إيه. مجمع تابعين الشهيد. لناحيه التازه؟ لا رياض. رياض. تابعين للرياض. ايش قد يبعد على الرياض؟ والله بعيد يعني بال 40 كيلو يطلع. لا لا. انتم بلا والله. من اصل هنا لو بالاصل. اي اصل هنا. اصل هنا. قديم يعني احنا ويا جماعة مو بيشير جايين. تركلان هناك كان قاعدين احنا وياهم. اي هسه جماعة تركلان بيشير كلهم اصدقائنا ويعرفوننا يعني واحد. بس بيها عرب هنا لو بيها تركمان؟ كان قبل مختلط. مختلط. تركمان اكثر، عرب قليل كان. عرب قليل. احنا كم بيت يعني اكو كنا اساسا هنا. بعدين يعني شالوا هسه احنا بقينا. اكثر الاهالي القرية من يا عشيره من يا عمام؟ ابو عساف عبيد، ابو عساف. عبيد كله. اي.